هيا وينكم يا جماعة الروز البسماتي؟ اليوم جيتكم بوصفة ياسر بنينة وسهلة وفي ساعة ما تحضر، هي روز بسماتي بال poulet au curry. في poêle خذيت لهنا huile végétale، حطيت عليه نص بصلة، حطيت شوية زنجبيل مفروم وسنة ثوم. نخلطوا les ingrédients هذوما مليح مليح، وباش نزيدوا انواع الكوري. انا عندي ال curry indien حطيت مغرفة صغيرة، والكوري العادي كيف كيف مغرفة صغيرة، مغرفة صغيرة من الكركم، نص مغرفة صغيرة من القرفة، باش نحط عليه شوية noix de muscade، شوية فلفل اكحل وشوية فلفل مهروش. نخلطوا les ingrédients هذوما مليح مليح. entre-temps باش ناخذ blanc de poulet نتاعي وباش نزيدوا شوية مايزينا، والا كيف كيف تنجموا تزيدوا له زيادة فرينه كان تحبوا. ناخذ تقريبا نص كاس من روز البسماتي باش نحطه يتسمط على راحة راحته. نرجع لل poulet نتاعي خاطر نسيت قبيلي كما ملحتوش، donc باش نملحو bien sûr حسب الرغبة. وقت اللي يوصل شطر الطياب باش نحط تقريبا 200 مليلتر من حليب جوز الهند، نسكر عليه ونخليه يطيب على راحة راحته pendant 20 minutes على نار متوسطه. une fois كل شيء طاب نقدموه بالطريقة هذه. ان شاء الله تكون ال recette نتاع اليوم عجبتكم، ما تنساوش كان عجبتكم تحطوا لي قليب، وان شاء الله نتقابلوا à la prochaine recette. صحة وبشفى ليكم، bye bye.